ترى لولا الله ثم أنتم ما تحركت المياه الراكدة. احنا عيالك يا ابو حمود، انتم اللي حركتوها. احنا عيالك يا ابو حمود، احنا عيالك يا ابو حمود، احنا عيالك يا ابو حمود. تصنعون، انتم اللي قاعدين تصنعون الان تاريخ جديد للكويت، يصنع من خلال ابنائها بارادتهم الحره. الان الدكتور خالد ايش خير؟ سؤال ابو حمود، تفضل. ايش رايك بالتشكيل الجديد للحكومه؟ انا اقول لكم لا تسالون، مجلس الشورى. انا اقول لك واؤكد لك ان هيك مجلس يبي له دكتور. بسم الله الرحمن الرحيم. أنا في البداية سعيد بهذا التواجد من شباب الكويت. بالأمس كنا في الصباحية مع شباب الصباحية والمنطقة العاشرة بشكل عام. هذه التجمعات اللي راح توصل رسالة، وهم يعتقدون أن نفرض عليهم سياسة الأمر الواقع، ان الشعب الكويتي يقبل بمرسوم الصوت الواحد ويقبل بهذه الانتخابات، انتخابات 1/12. لكن نقول لهم ان الشعب الكويتي لن يقبل بهذه، لن يقبل بسياسه الامر الواقع. اليوم طلعوا بالصباحيه، صباح الناصر وبالجهره، وهذه المسيرات مستمره. حنا نراهن، اذا يراهنون على الوقت وعلى نسيان الشعب، حنا نراهن عليكم، نراهن على الشباب. ان الشباب بعون واحد احد، بإرادة الشباب سوف يسقط هذا المجلس، ولن تكون إرادة بعد إرادة الله سبحانه وتعالى إلا إرادة الشباب. وهذا المجلس بإذن الله ساقط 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 بإرادتكم وتماسككم. لكن اللي نطلبه منكم دائما، انتم شفتوا القوات الخاصة الآن ما قاعد يجون في المناطق، ما سألتوا أنفسكم ليش؟ لأن إرادتكم حقيقية. انتم قاعد تدافعون عن مبدأ، تدافعون عن دستور. جم حاولوا يروعونكم، ضربوا عليكم القنابل وحاولوا ازعجوكم وازعجوا اهل المنطقه وتبلوا عليكم وسجنوكم وحرقوا بيوتكم. لكن ليش ما استمروا؟ لان سقطت ارادتهم الباطله امام ارادتكم. لذلك انا اقول استمروا، وباذن الله ان هذا المجلس ساقط. ومثل ما قال ابو حمود، ان الشعار اللي لازم نحمله كلنا ونقوله بصوت عالي: أما نكون اللي نبي ولا عسانا ما نكون. إن شعب حر وإرادتنا مستمرة بإذن الله، نصرة للدستور، ما هي نصرة لأي شخص، نصرة للدستور حتى تتحقق الإرادة الشعبية بإذن واحد أحد. وجزاكم الله خير ومشكور. كفو كفو يا ابو بدر، كفو. ايه قاعدين جزاك الله خير ابو بدر. تكلم عن الشيخ جابر صابه واتهم انه هو في تحرك عليها. وهلا طال عمرك، هلا في تحرك عليها قوي، ويعني احنا نتوقع من هؤلاء اللي قاعدين يقومون فيه. هو لما تورط صاحبه جاي يبرر له وعذر اقبح من ذنب، وجاي يكحلها عماها، وليت الله فاكه من تبرير نبيل. اي والشيخ جابر ما يستحق، وهو تحت التراب ونعم بشاربه تحت التراب، يستحق بمبارك انه ينقال له هذا الكلام ويلبسونه هذا الامر. هذا الامر مرفوض، وانا اعتقد الشعب الكويتي قاضب، وان هناك حمله كبيره ستكون في الايام القادمه ضد هذا الفجر الذي مارسه هذا التعيس. اما نكون اللي نبي ولا عسانا ما نكون. اما نكون اللي نبي ولا عسانا ما نكون. اما نكون اللي نبي ولا عسانا ما نكون. قلنا عيالك يا ابو حمود، كلنا عيالك يا ابو حمود.